صباحكم مبروك الاخوان، صباحتم مزيان والحمد لله على نعمة الله. كنتوجه حاليا بطريق خندق الوار، طريق جديدة ديال المعامل قليل اللي غادي يعرفها. كما كتشوفوا اليوم الصباح، الجو مضبب، الضبابة قوية كما كتشوفوا الاخوان. نصيحتي للسائقين النقل المستخدمين المزيد من الحيطة والحذر الاخوان. هاد السيد هدايا ما كانش شافني، بقى واقف كوبري مع البرد مع الضبابة. شوفوا الاخوة على الجو، شوفوا على منظر رائع. هذه هي الطريق. دابا الساعة الاخوان تقريبا 7:30 صباحا. كما كتشوفوا الاخوان، منظر زوين، ولكن بالنسبة للسياقة صعيبة شوية. دابا غنتجهوا ان شاء الله للعوامة باش نكملوا العمل ديالنا، وتحياتي للجميع.